نتحداك يا استاذ محمد تجي الفيصل وتسمي كامل الادوات تاعنا المدرسية والمكتبيه باللغة الانجليزية، وكل خطا في التسمية تخلص 50,000 بلا مزية. يقدر يديها واحد من المتابعين تاعك في التعليقات، ماشي مشكل خوتي، ماشي المشكل في ال 50,000، المشكلة راهي شحال من مرة راح نغلط، على بالي بلي راح نغلط. خوتي هذا التحدي مقبول، let's go. اقلام تلوين اسمهم colored pencils، هادوما pencils، وهذه sharpener، هادوما compass، وهذا خوتي والله ما على بالي، وهذا خوتي والله ما على بالي 100,000 يا 100,000. هذه يا خوتي ruler، هادوما خوتي والله ما على بالي 150,000، بصحتو اللي يديها. هادوما modeling clay، هذه scissors، هذه eraser، وهذه whiteboard eraser. هذا يا خوتي الفاصور correction pen، وهذا يا خوتي highlighter، هذا يا خوتي document cover. هادوما خوتي pens، وهادوما العلب boxes، هادوما خوتي magnetic، هادوما paper clip. اني نقرا منها خوتي على خاطر مكتوبة بالانجليزيه، والله ما على باليش. so خوتي 50,000، رانا 250,000. هادوما خوتي glue، هادوما خوتي markers، وهادوما خوتي les charges تاعهم marker charge، I don't know، 300,000. هذا يا خوتي اسمه scotch holder، هذا بي شوفوا هذا خوتي، هذا اسمه stapler بصح جا صغير و cute. هذوما خوتي نسموهم sticky notes، هذه انا عارفها كنت نكتب فيها الكلمات باللغة الانجليزية sticky note. هذه خوتي ندير بها الدروس، نحط فيها هنايا كلمات ونشرحها لكم في الفيديوهات التعليمية. هذه والله ما على باليش اسمها بالانجليزية، شحال راهي وصلت؟ 300,000. هذا يا خوتي document drawer، هذه انا عارفها document drawer، كلمة drawer هو القجير، document drawer. هذوما school bag، هذوما خوتي ساعة تاع اليد watch، بصح هذيك نسموها wall clock. وعلاش wall؟ puisque wall هو الحيط و clock هي الساعه، so wall clock. هذوما خوتي whiteboards. This is ال certificate holder. so خوتي شحال راني خسرت؟ خسرت 300، 350. وصلنا خوتي الى نهاية هذا التحدي، ان شاء الله راني سييت maximum نمد لكم المنتجات تاع فيرسال باللغة الانجليزية. En principe راني خاسر 300 ولا 400 الف. دوكا خوتي في التعليقات كتبوا لي maximum تعليقات، كتبوا لي مستر بحمد في التعليقات باش نخير غدوه ان شاء الله بعد 24 ساعة واحد منكم يربح 400 الف. ان شاء الله نتلاقاو غدوه ان شاء الله ونشوفوا شكون راح يربح 400 الف، وبصحتكم.